لا نعمل مقلب انه شو المقلب؟ اكتبوا لنا شو مقلب. يلا شو نفكر؟ يلا دقيقة بس. يلا جايين احنا. شو نعمل في مقلب؟ تجاهل. تجاهل؟ شلون؟ تجاهل ويحكي معي يجي هيك وانا ما اعبره. قالوا له بعد عني يا اخي ماك شايف. هو بيحكي هيك، انا بجي بحكي معك هيك او بحكي مع انا. يلا يلا بس لا تحرك الطاولة. يلا شباب، شو رايكم انا وايناس نكون فريق؟ بجمع نزار انا او نشوان احسن بيلعب. انا وياك ايناس، انا وياك، انا وايناس فريق، وزع حاله. يلا انا لا انا وايناس. انا وايناس. نزار او نشوان احسن بيلعبوا. معي ايناس، معك. يلا معك معك. يلا يلا معي معي يلا. انا ومين؟ انت و نشوان. يلا انت نشوان، يلا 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 يلا. انت ليه ما بدك تلعبي معي؟ يلا انت ليه ما بدك تلعبي معي؟ بحس انه نزار يلعب احسن. انا من يوم انا معروف بالجول، والبنت تدخل على ربح واحد خسارة. يلا يلا سكروا. يلا نزار يلا. شوفوا نظرات شو حكى طلع. لا تبعي. البنات اولا، البنات اولا. انا وإيناس، انا وإيناس دائما مع بعض. انا معك. يلا شو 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 ما في ناس، ليه دائما انت وإيناس؟ انا وإيناس يا اخي نحن مبسوطين team مع بعض، فاهمين؟ شوفوا معك انا احسن. انت بدك بيربحوا، بيربحوا اكثر، يعملوا score اعلى. يلا بلشوا، يلا بلشوا بلشوا بلشوا، ببلشوا بعدين اهدوا. يلا بعد بعد واحد واحد واحد. ايناس شو هذا خليك؟ هذا بالي. ليش انت وإيناس؟ ايناس ايناس صديقتي يعني، صديقتي دائما. كفو كفو ايناس كفو. انا حسيت تعب. خلص عيني. الناس لانه كثير ولا هيك ما بيستنوا يشوفوا comment، لازم يشيلوا التعليقات. والله واحد واحد ما بيستنوا. بس اليوم تعبنا تعبنا والله، انا شوي بدي اقتل. بس موزو عمل اكبر score في الاخير، حتى اذا لعبتوا مع بعضكم موزو هو راي. ايه. شبك شبك عم تدافع عن النظام؟ طبعا. ليش ما لعبتي معي؟ ها؟ والله بس كانت لعبة كثير حلوة، حبيتها. انبسطنا. ها؟ والله حبيتها. والله انبسطنا. انا بس في حدا يا اخي دائما هيك معنا يخرب اللعب والله. بخش. هذا بدي يخرب، هذا شفته قلبت. الله. ليش سكر؟ ليش عم تتفزلكوا انتوا وياها؟ انتوا عاملين لي فيها team وعاملين لي فيها رفيقتك وصديقتك. team اشياء عادي. team عادي اخوات. شو فيها؟ ليه ما لعبتي معي؟ يا فهموه انه نزار بيلعب احسن، انا بدي اربح. يمكن خلص البنت عم تدور يمكن يعمل جو اكثر نزار. طبعا قالك طبعا. انا عم شعل النار، عم شعل النار. شو فيها يعني؟ لا خلاص شو ما بيصير؟ ما لازم تلعب معي، ليش تلعب معي؟ لك على المقلب يفضح عينك، لسه ما لحق يعمل ردة فعل اعترفي. والله هي ضعيفة ضعيفة شخصيتها.